f de x, il y a 2 racines de x moins x. X appartient 0 plus l'infini. C'est le domaine de la définition. La question nous l'a un petit tas. Pour la limite de f de x quand x tend vers plus l'infini, f de x c'est la x. La limite quand x tend vers plus l'infini, de f de x, il y a la limite de 2 racines de x moins x quand x tend vers plus l'infini. Il est général plus l'infini moins plus l'infini. Ce qu'on a dit فورما ديتيرميني شو ديك الورقه اللي كنعطيكم فيها لي ليميت راه درت لكم هادو مفصلين حيت هادو تيتلفوا اللي عندي حتى هي هاد لا فورما ديتيرميني طول بالك الا تلاقات لي لا غاسين مع اكس على السطر شوفوا معايا وكان عندي بلس انفيني موان لانفيني تنعمل بلا بويسونس كبيره ديال اكس هي اكس بويسونس 1 فهمنا دونك هي لا ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني اكس فاكتور وتنقسم كل شيء الى اكس موان 1 شو دقائق الطريقه هي باش بنادو نخدموا في الالعاب باش نتلاقاو بلس لانفيني موان لانفيني صافي اكس فاكتور بنختزل هادي هي 2 sur racine de x moins 1 ونعوض هذا 0 0 moins 1 هي moins 1 fois plus l'infini هي بلس انفيني moins l'infini موان لانفيني موان 1 نيجاتيف بتبقى لا ليميت الاخرى لا ليميت الاخرى صافي اف دو اكس سور اكس فوالا لا ليميت ديال f de x sur x quand x tend vers plus l'infini دو راسين قلنا شنديرو نقدر نخدم بهاد الاكسبرسيون ديال f de x الا بغيت ولكن الشرط هو ما نكونش حيدت شي حاجه صافي نخدم بهادي نخدم بهادي هادي هاي صافي صافي فوالا شنو هي نديرو x فاكتور شاد الوقيته والله سهدة لا إكرام هي عطلت والله مشات نتا عند باهم وباها ما لقاتوش في البازار عاد رجعنا لدارهم خدات شي حاجة عاد جينا المهم فين نجي موان 0 تعطينا موان لانفيني. موان 1 هو 0 موان 1 علاش نومبر سيغ حيدنا ديك اكس إيه. صافي فهمنا كاع هكا كاع هكا صافي قلنا لقينا اف دو اكس على اكس هي موان 1 دونك نحسبوا ليميت ديال اف دو اكس موان 1 اكس هاي دونك هي ليميت اكس طون فير بلس لانفيني اف دو اكس قلنا هي 2 راسين دو اكس موان اكس هادي اف دو اكس بلس اكس هذا هو بلس اكس صافي قلنا حيدنا ناقص قدام الاقواس وحيدنا الاقواس تقلب الاشاره بلس اكس بيمشي هذا مع هذا بقى لنا هي الليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني اللي هي فين بلس لانفيني واش نقدر نقول الوغ سي اف ادمين برونش بارابوليك لا لا علاش اون ا 3 ليميت ضروري ليميت ديال اف دو اكس كون اكس طون فير بلس لانفيني اي خاصك خاصك تعاود قدامي وحده بوحده بوحده صافي égal moins l'infini et la limite quand x tend vers plus l'infini f de x égale à moins 1 et limite f de x moins x égale plus l'infini. Alors, CF admet برونش بارابوليك une branche de direction la droite. شو ديك الورقه ديكواسيون اش كنت كاتب لك في الورقه يكرا تيكال اكس وشنو هي افاد الحاله عندنا هو موان دونك موان اكس صافي فهمتي ولا ما فهمتيش هادشي حفاظه من بعد اللي غنعاودو نخدموه غير اليوم نخدمو هاد الدرس الجديد غتمشي معنا مخير فيه صافي او فوازيناج ولكن ولفت معليش حنا لا باقي قاعد وانا نصيفط عليكم صافي نهارش معاك غندخلوا الليسون واحد السؤال باش كتحس فاش تقول لهم déterminer la question de déterminer le point d'intersection de CF et la droite D de l'équation de y est égale à moins x. قلنا اول حاجه خصنا نحسبوا f de x moins y. هيا 2 racines de x moins x moins x y هو moins x. بحال هادشي اللي قراو شوف ردوا البال moins x plus x
هادشي زوين 2 racines de x حناش بغينا فهمت f de x moins y est égal à 0 قلنا point d'intersection هادشي اللي فيها وبندير ليكواسيون ديال ها هي f de x moins y est égal à 0 équivalent 2 racines de x égale à 0 يعني اش 0 على جوج هي 0 دونك racine de x égale à 0 ماشي حنا دقه هذا au carré بعدا شنا x égale à 0 دونك لو بوين d'intersection 0 في اف لي 0 والو اف دي 0 ولا نديرو حنا الدي نعوضو فيها بزيرو ليكواسيون ديالها بزيرو 0 صافي هي او صافي نسميو الوغ سي اف شوف عافاكم شوف طول عافاكم الوغ سي اف كوب لا droite D ont un point un seul point اللي هو إلا عوضنا بعثنا 0 0 شنو هذاك لو بوين هو او هو لوريجين هو اللي فيه 0 0 هو او صافي ندوزو لا كيسيون بوتي بي étudier la position relative de CF et D اتبني ساهل هذا ما صعيبش لا لا والله ما صعيب جامع كلشي وما صعيبش وما صعيبش واش في لو بوين دانترسيكسيون تنحسبوا اف دي اكس موان اي وتنحلوا المعادله وفي لي وفي اف دو اكس موان اي نيت وتنديروا لها ليتيود دو سين حتى هي هادي وهادي كلهم صافي صافي ردوا البال ها هي عندنا اف دو اكس تفرج في لي فيديو ايتام لا بغيت ندير ريزيوم صافي ايغال 2 racines de x بغينا لو سين ديال هذا on a quel que soit x appartient fin définir la fonction 0 plus l'infini 2 racines de x positif ou la négative la racine كي داير الاشاره ديالها بوزيتيف ضربناها في نومبر بوزيتيف بوزيتيف شنو هو هذا هو f de x moins moins y y. c'est-à-dire quel que soit x appartient à 0 plus l'infini f de x moins y est supérieur ou égal à 0 بغيتو ديروا الطابلو ديالو ما بغيتوش ديروا الطابلو تخرجوا تقولوا alors CF est au-dessus de D صافي alors CF est au-dessus de D هادشي بغينا حتى جوج ملي ندخل لنا ليكسبونونسيال هادشي كله تنديرو هنا ديك الساعه بغينا نخدموا نديرو به لي الديسين ديال لي اكسبونونس وبغينا نديرو بزاف غنوريكم كيفاش نوريكم تحلوا المعادلات والليبات صافي باين هادشي حتى لهنا غندوزو ل 3 قال calculer f' de x pour tout x appartenant à 0 plus l'infini ouvert عندنا 3 petit a ها هي عندنا f de x هي هادي هي 2 racines de x ياك moins x هي درنا لها بريم دونك هادشي بريم دونك بريم لهذا ها هي دونك هي 2 fois 1 sur 2 racines de x moins 1 هذا بيمشي مع هذا شبغا تعطينا 1 sur racine de x moins 1 إذا درتو البال عندنا بوزيتيف بلس نيجاتيف نيجاتيف لا لا الصوم ما تعطيناش لا قلت لك شحال من مره الا عندنا بلس شي حاجه اللي نيجاتيف ما تنعرفش علاش عطيتكم دو زيكزامبل ها هو الا قلنا 3 موان 1 هي 2 ولا درنا 3 موان 4 هي موان 1 كل مره كتكون يعني ضروري خصو يكون عندي نحاول هادشي نكتبوها اما على شكل كسر واحد المقام او لا نكتبوها على شكل ضرب جداء نعمل في هذه الحاله غادي نوحد المقامات تقول لي عندي كسر واحد اش ما فهمتي هاد بلوس شوفي رتبي البال الا شديت عدد موجب زدت عليه عدد موجب حتى انا موجب الا شديتي 3 زدتي على 4 هي 7 الا شدينا عدد سالب زدنا عليه ياك غادي معيطهم عدد سالب بغيتنا عدد سالب الا شديتي ناقص 1 نقصنا منه 3 نقصت لك 1 تنقصت لك 3 شحال نقصت لك في التوتال 4 دونك هنا كاين ناقص 4 باين الا شدينا عاوتاني موجب زدنا عليه سالب نشوفوا ها حنا نشدو 3 ناقص 2 قلنا شحال عطاتنا 1 ولا جينا 3 ناقص 5 ناقص 2 دونك دابا موجب زائد سالب سالب ولا موجب ما عرفناش كل مره كي تيكون ما كاينش اون ريغل جينيرال صافي فرقوا بين هاد المسائل الضرب بوحدو والجمع بوحدو دونك اون فوا تيبان ليا موجب حيت 1 سور راسين دو اكس موجبه الا زدت عليها سالب تيبقى تولي عندي مشكل ما تعرفش واش موجب ولا سالب ما يمكنش فهمتي البلان ما كاينش اشكال ملي تيكون عندي بحال هكا تيولي عندي ضروري خصني نكتب هادشي واما ضرب او لا قسمه دونك هنا خصني نوحد المقامات ها هي 1 racine de x fois moins 1 هي moins racine de x تبان لي عيان امين اصبر معنا الله يحفظك والله الا انا عيان دونك هذه اف بريم دو اكس
صافي petit b قال لك étudier la variation de f قلنا بغينا l'étude ديال la variation ديال f اش تنديرو l'étude de sin ديال اش ديال قولي اف امين بريم اف بريم امين الله يعافيك هادو ما تيبان لي عينيك حمر ولكن يحاول تهضر معايا الا بغينا لا فارياسيون ديال اف تندير l'étude de sin ديال اف بريم l'étude de sin تنجي تنشوف تندير l'étude de sin ديال الفوق l'étude de sin ديال التحت التحت كي داير السين ديالو بوزيتيف بوزيتيف فهمنا خصو يكون ديفيرون زيرو انت شوف هو ديفيرون دو زيرو راه تكون x supérieur strictement à 0 هذا بوزيتيف دونك لو سين ديال اف بريم هو لو سين ديال اش موان راسين ديال اكس صافي حطوا البال واش هادشي باقي عاقل يمين لا ما عاقلش عليه والله لا عقل واه هذيك هاكا تقولها مريده on a quel que soit x appartient à 0 plus l'infini racine de x est strictement positive alors le signe de f' de x ندير لكم واحد المفاجأة في شكال et celui de احنا بلا مفاجأة لا نمشي تشجعي الوداد لا وليت تشجعي الوداد وندير لك لا مفاجأة تنشجع بحال هاد المفاجأة توصلني الخريب كان على الاربعاء نوصل لك الخريب الله يرحم لك الوالدين صافي. اخرى صافي واضح بغينا ليتيود دو سين ديال هذا قلنا بغيت ندير ليتيود دو سين ديال هذا بحال بغيت ندير 1 موان اكس بحال نفس الطريقه تنحل المعادله صافي هاي دونك خصنا 1 موان راسين دو اكس ايكال 0 ايكيفالون اش راسين دو اكس ايكال راسين دو اكس ايكال 1 اكس ايكال صافي وندير هذا او كاري وهذا او كاري صافي هنا راه غير ابليكاسيون في الحقيقه بس هنا اكس ايكال 1 صافي مزيان تلاها هنا وغنجي ندير الطابلو د سين ديال اف بريم حيت اش قالوا لنا ايتودي لا فارياسيون ما قالناش غير سي طابلو د فارياسيون واش واضح وبندير الطابلو د سين ديال اف بريم اكس اف بريم دو اكس عندنا زيرو ما كاينش بالنسبه لاف بريم صافي عندنا بلس لانفيني اف بريم سانول اون 1 ها هي وتمشي لو سين اللي مضروب في لا راسين كيدير بوزيتيف ولا نيجاتيف نيجاتيف بلس صافي دونك اش تلاحظوا اف بريم بوزيتيف في الانترفال 0 1 دونك اف كي داير لا فارياسيون ديال 0 1 كرواسونت لا فارياسيون اف بريم دو اكس نيجاتيف 1 بلس لانفيني دونك اف كي دايره في هذا الانترفال ديكرواسونت حاول نجي تعقلي لهاد المسائل هاكا خصني نكتبها هاي هو ليتيود ديال لا فارياسيون هاكا اون كيلكو سوا لا شوف قلت لكم شحال من مره الا قال لك ديال لا فارياسيون حتى يقول دغيس étudier la variation ديال الطابلو ديال ديال اف واش فهمتيني سالينا ونقول عندنا من الطابلو ها اللي عندنا منه quel que soit x appartient à 0 1 f prime de x qui دايره في هذا الانترفال بوزيتيف f prime راه قالوا انا بغيت غيسي لو طابلو اي تاع البعد ولكن دابا ديروا ليتيود هو الاول فهمنا هاي دونك f مالها كرواسون est croissante sur l'intervalle h 0 1 صافي وعاوتاني عندنا on a quel que soit x appartient à l'intervalle 1 plus l'infini f prime qui دايره ديكرواسون لا انفيريور ا زيرو négatif f prime de x est négatif alors f qui دايره في هذا l'intervalle est décroissante sur h من l'intervalle قلنا 1 بلس لانفيني فين هادي نيجاتيف فين تكون الاخرى ديكرواسونت فين هادي بوزيتيف فين تكون كرواسونت سور عافاكم حتى حاجه ما خصها تفلت هاي صافي عاد بغينا نديرو ندغيسيو طابلو د فارياسيون طابلو د فارياسيون عندنا لو شوا هو اما نديروه تحت هادي نعاودو نرسمو طابلو اخر فيه هذا وندير تحت منو الاخر اولا نرسم الطابلو عادي وبلا ما ندير فيه لو سي حيت ديجا ديال ليتود ديال لا فارياسيون ها هو ندير بحال هكا اكس اف نديرو زيرو زيرو غندير تحتهم جوج شرطات ولا لا بالنسبه لاف لا علاش حيت فارمي انكم بالنسبه لاف بريم خاص يكون مفتوح فوالا علاش حيت انا با ديريفابل ا دوات دو زيرو غتكون داكشي خدمتي في لاكلاس انا ما تنديرش هادشي في لاكلاس حيت ما تيهمش بزاف الدراري غير يخربقوهم نورمال كتبت عليهم في الدرس ولكن ما قلتش لا لا بالنسبه لها ثمانية لا والو
هو 1 وقلنا في 0 1 كي دايره في 0 1 كرواسون دونك بتكون هكا في 1 بلس انفيني décroissant. ديكرواسون غتلقاو ما كاينش التناقض ملي حسبنا لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس انفيني شحال عطاتنا شوفوا Moins l'infini. موان لانفيني هاي خصني نحط طابلو د فارياسيون ضروري خصك تحط فيها هادشي تفهمنا اش بقينا نحسبوا اف دو 1 نحطها هنا واف دو و اف دو 0 نحطها هنايا اف دو 0 هو في بوين دانترسيكسيون هو 0 هو 0. تفهمنا عطاتنا هي 2 راسين دو 0 موان 0 اللي هي 0 ها هو وخصنا نحسبوا اف دو 1 اللي هي 2 راسين دو 1 موان 1 اللي هي 2 فوا 1 اللي هي 2 موان 1 اللي هي 1 هاهي خدمه نقيه هادي الا كتبتي هكا المصاحب يقول لهم قلبوا على التلميذ نبوسوا في حناكم هادي لا كيسيون بوتي بي بقات لنا 4 Ou 5. montrer que f admet une fonction réciproque f moins 1 sur l'intervalle 1 plus l'infini بينا نقولوا بلي مشيو ل 1 plus l'infini continue est strictement décroissant sur 1 plus l'infini Alors, admet fonction réciproque f moins 1 صافي جوج كلمات لا هادي حدا لا وراه هي يقدروا يحطوها on a f est continue et strictement décroissante سور انترفال sur اش من انترفال قلنا 1 بلس 1 plus l'infini donc directement نقول مورا donc دونك f admet une fonction réciproque réciproque شتي تحسب بالخدمه f moins 1 sur 1 plus l'infini شنو هو الدومين ديال الديبار ديالها هو جي. جي اش هو F de 1 sur f ديال هاد الانترفال صافي دو لا 1 plus l'infini ولا بنجبدو غنجبدو من الطابلو اش بيعطينا 1 moins لا. moins 1 plus خطا moins l'infini 1. موال لا شوفي هنا هاد الانترفال Moins Faux. l'infini 1. موال الانفيني تبدا ديما بالتحت وقال الا كانت ديكرواسونت هذا تيتقلب ردتي البال شوفي هنا شوفي مع راسك ما يمكنش تمشي من واحد حتى لموان لا l'infini. ما يمكنش تمشي هكا. ماشي مشكل شوف ها تنشدو هاد اللعيبات تنقلبوهم هي تعطيك النصائح راه هي اللي غبيه راه هي راه قالت هادي قالت لك تقول لها غبيه عرفت تعطيك كيفاش تعامل مع لي ليفرور راهي في الموطور هي في الموتور تقولي صافي عرفتها غبيه استاذ طال الله الغابه لا دابا واخا انا غابة ناعمة. ماشي غبيه ولكن ما ديرش راسي في القرايه ولكن هي غبيه في الحياه في مسائل الحياه ايوا اختي مع الوقت واحد تيتعلم ما مقرصاش انا من دارنا ما عارفه والك الله شوفوا هنا يلا شوفوا هنايا قال لك كالكولي اف دو 4 calculer f de 4 puis calculer f moins 1 prime de 0 صافي ها هو نحسبوا f de 4 هي الاولى بعدا في نظركم شحال غتخرج لنا f de 4 انت راقي من هاد التمرين زيرو. خصها تخرج لنا هي 0 تنخرج ليها صافي ها هي بدا عطينا هي الله. هي 2 هاد التمرين هذا هو اللي تحط. هذا هو اللي كان في الفرض. لا مشاو حماقتين بحال بحال. امبوسيبل نفس الاسئله. لا بريسك نفس الاسئله وانا شي خدمت هاد السلسله صاروا في لاكلاس تتعاود معاهم خدمت معاهم محشومه نديرها شي سؤال ما نديروش معاهم ما يمكنش هادشي داير معاهم في الدرس قتلها من هادشي ولكن خصها تعطيهم سلسله ضروري خصها تعطيهم سلسله جوج في جوج هي 4 ناقص 4 هي زيرو. زيرو وحنا دابا بغينا اف موان 1 قلنا الا حسبناها بعدا هي حسبنا هادي الا بغينا اف موان نحسبوا اف بريم دو 4. اف بريم دو 4 اف بريم دو 4 هي شحال غنمشي لاف بريم دو اكس فين اف بريم دو اكس هي 1 sur racine de x. هي 1 موان راسين دو اكس سور راسين دو اكس دونك بطاطنا هي 1 موان راسين دو 4 هي 1 موان راسين دو 4 سور moins 1 sur 2. racine de 4 هي moins 1 sur 2 صافي مورا باش تسجلوا بعدا ولا هذا دونك اف moins 1 بريم ديال 0 1 sur f. بطاطنا هي اف moins 1 لا سير هكا بريم ديال شنو هو 0 هو اف دو 4 ما حافظتش لا فورمول. لا خصك تكتبها هكا هو الاول باش ما تصعبش عليك لا فورمول قال لك خصك دير واحد لي دو كونديسيون خصها تكون اف بريم نون نول ولا ما عرفتش. انا ما قلتلكش مونطري كو اف moins 1 بريم اي ديريفال قلت لك كالكولي زيرو زعما قبلنا لك انها ديريفال الا قالك مونطري كلا ديريفال بغيتي تحسب هذا وتقول بويسكو
f prime de 4 différent de 0 alors f moins 1 ولا خصك ولا بد خصها تكون اف موان 1 خصها تكون ديريفابل عاد خصك دير لا اللي باش تكون f moins 1 ديريفابل خص f prime تكون ديريفابل اي نون نول هاجي ها هي اف بريم ديريفابل لا ديجا حسبناها خص حسبنا اف بريم ديالك عاد تلقى ديفيرون دو زيرو وتقولها صافي يلا شوفوا هنا يلا اف موان 1 بريم ديال 0 اف موان 1 بريم ديال اف دو 4 بعد عطينا واحد على اف بريم ديال 4 اشنا اف بريم ديال 4 هي موان 1 sur 2 دونك هي 1 sur moins 1 sur 2 اللي هي موان 2 في كاليكاتريس وحنا جاوبنا وبارك لنا من هادشي كاليكاتريس